السلام عليكم البنات. اليوم غنشارك معكم هاد الكسيوه، كتجي انيقه وخفيفة وديال الصيف ديال هاد الوقيته، مبرده يا البنات وباقل من متر من الثوب، 70 سنتيم البنات اللي استعملت في هاد الكسيوه. القياس ديال 3 سنين حتى ل 4 سنين، تلبسها البنت الا كانت عندها 3 سنين ولا 4 سنين. تبعوا معايا la vidéo وما تبخلوش عليا بشي like وبشي تعليق زوين. هنايا البنات الطول ديالو كما قلت لكم 70 سنتيم بالضبط، والعرض راه متر ونص اللي كيكون في اي توب. غنطويوها البنات على 4، غنطويه مزيان على 4 بحال هكا، وغنقسم هاد الثوب على 3 الاجزاء. هنا غنهبط ب 24 ومن بعد غنهبط ب 32، وداكشي اللي بقى نيت غادي نسطر حتى هو. المهم غندير نفس العبارات ديال 24 هنا هنا 32، عاود من هنا لهنا 32، وغنجيب المسطره غنسطر مزيان الزاوية القائمة باش نقطع هاد الاجزاء. تبعوا معايا الكسيوه سهلة يا البنات، اي واحد ممكن يديرها. غنقطع البنات غيخرجوا ليا 3 ديال الاشرطة بحال هكا. الصغير غنديرو والمتوسط على جنب، وهذا الاول اللي فيه 24 البنات غنطويو هاد الجهة المحلوله بحال هكا ونعبروا 17 سنتيم بحال هكا. هاد العبارات البنات راه تلبس 3 سنين و4 سنين. وغندير العبارات ديالي، غندير 13 سنتيم في الكتف، 5 في العنيق، 5 سنتيم، وغنطراسي وغنهبط بداكشي اللي لقينا في الكتف 13 سنتيم. وهنايا البنات غندير دوره الصدر 17 نيت، غنخليها على قياس الثوب، وغندير التقويره ديال التركيز. وهنايا البنات في الجانب غنطلع بواحد 2 سنتيم ولا 3 باش ما تجينيش الكسوة مجانبه كما كنقول لكم ديما. دابا غنقطعوا يا البنات داكشي اللي طراسينا كاملة. هنايا البنات غنجيبوا الامام، غنهبطوا ب 6 سنتيم للعنيق، غنديروا الفتيحه اللور باش يدخل الراس، ونقوروا بحال هكا غير 6 سنتيم باش كنهبط باش ما يجيش العنق واسع. وهنا غنديروا واحد التعديل بسيط، كنقولوا لكم ديما كندخلوا شوية في التركيز ديال الامام. غنجيبوا الجهة الخلفية غنديروا فيها واحد الفتيحه باش نديروا صديفه باش يسهل علينا يدخل الراس للبنيه وما يجيش كما قلت لكم العنق واسع وكيجي ما زوينش فاش كيكون واسع وكيبقى الكتف كيبان للبنيه. غنحطوهم على جنب. غنجيب داك الطريف اللي شاطلنا من الصدوره غنطويوه على 4 حتى هو هكا، وغنقادو داكشي. هنا عندي راه 13 سنتيم فاش طويناه على 4، وغنحيد هادشي اللي شاط لينا من هنايا، غنقادو مزيان. غنجيب الطباشير غنجي من هنا وغادي نخرج ماشي à zéro، نخلي واحد 2 سنتيم بحال هكاك، وغادي نقطع. من بعد البنات غنحلوه. من بعد ما كنحلوها البنات هكا غنقطعوه على طول هكا باش يجيني دوك الفريفرات اللي فوق الكتف اللي وريت لكم. غنقطعوه بحال هكا باش يجيوني جوج، وحده الكتف اليمني ووحده الكتف اليسري، وغنطويوهم على هكا وغنكرينيو المنتصف حيت غنحتاجو هذا المنتصف فاش نبغيو نلصقوهم. ها هما يا البنات كيجيو على هذا الشكل. من بعد ما كيتكمشوا بحال هكا من فوق الكتيفات كيجيو زوينين. هنايا البنات غنجيبو دابا الثوب اللي خلينا الوسط اللي فيه 32 سنتيم، غنجيبو هاد الجهة المحلوله ماشي المسدوده راه مطوي هنايا البنات على 4، غنقصو منها 10 سنتيم بحال هكا، غيجيوني جوج طريفات حيت الجهة المحلوله غنخيطوهم نلصقوهم بجوج، وغنزيدوهم لداك الشريط حيت فيه حتى هو 10 سنتيم باش يجينا طويل. وغنكشكشوه نديروا له les plis ولا الكشكاشه، وغنديروه من التحت ديال الكسيوه كما شفتوا معايا في اول فيديو. وهاد الطريف اللي بقى غادي نقسموه على جوج، غادي يولي ديال الامام وديال الخلف، وغادي يتكشكش حتى هو بحال هكا. غنوري لكم بحال هكا غنديروا له حتى هو الكشكاشه، وغنجيبوا الصدر. المهم غنوري لكم بحال هكا. اني قديتو دابا فاش قلبت. وهادو ديال الكتف هما كيجيو. غنديروا السرجيه البنات لكلشي هنا. من بعد ما سرجيت الكسيوه ديالي الزيكزاك اللي ما عرفتش السرجي حيت كيتبعوني بزاف من الدول العربية، كنكراني والعنق الا بقى لكم الثوب بطنوه، انا ما بقاليش يعني غنشطبوا العنق غير هكا، غنطويوه غير هكا. كيقولوا له الدول العربية تشطيب، حنا كنقولوا له التبطين او ال finition كنفينيوه. هنا الخلفة البنات كنجيبوا واحد الطريف ديال الثوب كنديروا له حتى هو هكا واحد الخطيط باش نبطنوه. وهنا عاود غنطوي هاد الشوي ديال الثوب باش ندير به مكان الصديفه، غنديروها تحت التبطين وغادي نبطنو ديك الفتحة ديالنا بحال هكا يا البنات. كنجيبو حتى لاخر الفتحة وكنوقفوا ليبره وندورو بحال هاد الشكل. راني خليت لكم البنات هاد التبطين باش تشوفوه، واللي ما عرفتش الطريقة ديال التبطين راه عندي بزاف د الفيديوهات في القناة درت فيه التبطين. غنكرانيو هاد الفتيحه وغنقلبو كلشي للخلف. صافي يا البنات غنثبتو التبطين ديالنا بحال هكا، غنديرو ليبره في الوسط ونوقفو وندورو. ومن بعد البنات غادي نكملوا العنق ديالنا، غادي نشطبوه اولا غير نفينيوه، غير نطويوه بحال هكا. هادشي اللي بقى لنا في العنق ديال الخلف غنطويوه غير بحال هكا. من بعد ما غنفيني بحال هكا غنطوي غير شوية ونكمل لا لهاد الجهة ولا الجهة الاخرى. ومن بعد البنات غنجيبوا الصدر الامامي والخلفي، غنديروا الوجه على الوجه، يعني غنديروا الوجه على الوجه بحال هكا. غنقلبوا الوجه ديالو كيشوف فيا، غنجيب عاود الوجه الاخر غادي نقلبوا عليه وغادي نخيطوا الكتف ديالنا نجمعوهم بحال هكا. من بعد البنات ما خيطنا الكتف والصدوره ديالنا تلاصقوا، غنجيبوا هادوك اللي كيكونوا من فوق الكتف بحال هكا. غنديروا الماكينة الغرزه واسعة وعريضه على 5 باش الغرزه ديالنا تكون واسعة. وهنا هاد البلاصة اللي كرانينا من الاول غنحتاجوها. المهم غنوسعوا الغرزه باش نديروا الكشكشه بحال هكا، لا الاول ولا الثاني بحال هكا يا البنات. من بعد غنجبدوا داك الخيط باش نديروا الكشكشه، واللي بغى يدير les plis يديرهم. المهم انا غنجبد الخيط وغنكشكشها بحال هكا، ندير لها les fronces ندير اولا les plis، غنجمعهم بحال هكا. ومن بعد البنات غادي نوري لكم كي نديروا الطريقة باش نديروهم فوق الكتف. هنا غنديروا المنتصف ديال الكتف، غنديروا النص، وهنا من الصدر غندخلو ب 8 سنتيم وما غاديش نوصلو حتى لتحت، غنخليو واحد 4 سنتيم بحال هكا ونديروا علامة. نفس الحاجة غنديروا المنتصف، ندخلو ب 8 سنتيم ونخليو واحد 4 سنتيم ما نوصلوش لتحت. هنايا البنات غادي نقلب الكلشي للخلف وغادي نبرك على داك الطباشير باش ما نتعذبش نعاود ندير نفس القياسات. نبرك غير على الطباشير غيطراسا ونعاود ندوز من فوق منهم بحال هكا يا البنات. وغنجيبو دوك الفريفرات اولا ليديدات اللي غنحطو من فوق الكتف، كنقلبوا على داك المنتصف اللي قلت لكم، كنحطوه فوق الخياطة ديال الكتف ونحاولوا نقادو بيدينا اولا شدو بالفناتي. ومن بعد غدوزو ليهم الخياطة بجوج، غتخيطوهم بشوية وغير بشوية باش يجيوكم نفس الكشكاشه ونفس الفريفرات. هنايا البنات من بعد ما خيطتهم غنجيبو حتى ديك 32 سنتيم ديال الامام و 32 سنتيم ديال الخلف، غنكشكشوهم عفوا بنفس الطريقة وغنخيطوهم. هنايا البنات تحت الباط حتى هو غنكفوه اولا غنشطبوه بحال هكا، غنكفو حتى الجهة الاخرى. ومن بعد غنجيبو الجهة الامامية على الجهة الخلفية وغادي نخيطو الكسيوه ديالنا من هاد الجهة هكا ومن هنا نفس الجهة كي الامام كي الخلف. غنجيبو داك الشريط البنات اللي خلينا غنخيطوه نزديوه وغنكشكشوه بنفس الطريقة وغنركبوه من فوق الكسوة بحال هكا، يعني غتجي الكشكشه ديالو من الفوق، ما غاديش نخبيوها للداخل، غادي تجي ملصقه من الفوق. غنوريها لكم بحال هكا، نتوما شفتوا الكسيوه الزقزاق كيبان اولا السورجي كيبان من الفوق. وهنا البنات ديروا واحد الصديفه في العنق وكتجي الكسيوه انيقه وزوينه ومبرده وكتجي في اللبسه يا سلام روعه. ما تنسونيش البنات من اللايكات وال partage وشي تعليق زوين، جزاكم الله خيرا. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.